السلام عليكم شباب، معكم ناظر ويانا الشباب مقاطعة موطن. شلون الشباب؟ هلا والله. شوف هذه بطاقتي. معنا ايضا سهم وحمد. هذا بطاقتي. معنا هذا بطاقتي. شوف توزيع بطايق اليوم. اليوم يا جينا سلام. في المقطع الجديد في لعبة Escape the Backrooms. ان شاء الله شطحة جديدة في القناة. يلا مشينا خلينا نبدا، بلا كلام زايد. يلا يلا. امشوا. طبعا الحين نبحث عن شنو؟ عن شنو؟ شنو؟ نبحث عن موطن. يلا. اللي ما دخل موطن للحين يعني انا ما ادري شنو تفكر فيه، بالضبط. بس هذا اللي حبيت اقوله. ما انا قاعد يمشي ويقمز ماينكرافت. طيب هذا الرجال تعب. مو انا قايل لكم لا تستهلكونه كله، طيب انت ليش تمشي وتقمز؟ لان عادي يجيك واحد طاير وراك. لازم نحصل الدرج اللي مساعه يا سهم. يلا ندور عليه. اهم قاعدة في اللعبة، اذا شفت خويك كأنه يركض صيدة. اركض وراه. اتوقع والله ترى كلهم يشبهون بعض الاماكن. اقسم بالله جعتني. هذا بالازرق. هذا طلع من يلا، الظلام. حصلناه يا أخي. حسبته الوحش. هذا هني طال عمرك. شباب سمعوا هني بتمشون راح تطيح. لما تحس بتطيح تضغط E يلفك يمين، تضغط Q يلفك يسار، لازم تتوازن. يلا نبلش يلا. مع سهم. خلص. روح انت تفضل. ويا سير، تفضل. لا بالعكس، ليش انا طيب في المقدمة ليه؟ كبير اولا. خلاص يلا. انا يلا بسم الله. يلا روح يا سهم. شوف ماشي 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2. طاح الغبي طاح. طاح طاح. طيب اجرب ثواني. يمه. ها يا ورع الو. انقز. طاح اثنين. يمه. ظلام والله، هنا ظلام. والله عبد الرحمن تسمعني؟ والله ما طولت يا سهم، ما طولت. على طول يلا طاح. السهم، سهم. لا اركض اركض يا رب يا رب، اركض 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 اركض. يمه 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 يمه. قسم بالله قلبي بيروح يا شباب، والله العظيم قلبي بيروح. اركض. يوسف تعال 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 يوسف نوبة تعال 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 تعال. يا ابوي هذا هذا ما يوقف، هذا ما يتعب، هذا ما يتعب هذا. يا رب وانت ربي، يا رب وانت ربي، يا رب وانت ربي. يمه يمه قلبي، بسم الله بسم الله قلبي والله. وينه خليه. والله ما ترى- شاله امشي. شاله؟ راح. امشي يا عمي امشي. لا اله الا الله. يمه والله قلبي خلاص بيطيح. كيف حالك وانت لحالك؟ الحمد لله رجعت عايش انا ولا ايش؟ اكيد. طيب عن الحين شكله منتر فيني ال map كله. شوف هذه لازم نجيب ال password اللي هني، الالوان هذا password. تمام؟ في اغراض ترى تفيدك مثل المشروبات. كيف افتح؟ كيف افتح؟ حرف ال F، عضلة ال F. عضلة ال F. نعم. شوف ال almond، شفت هذا ال almond، شوف دقيقة، هذا ال almond water. اشربه سريع وبنفس الوقت لا تشربه. شوف. شوف. طيب. اضغط tab، شنو يصير اذا ضغطت tab؟ ما يصير شيء. طيب حرف ال I، حرف ال I. okay. افتح لكم. شفت العقل هذا، صورة العقل؟ اي. ايوه. هذا لازم تحت، كل ما يقل كل ما تهلوس، واذا صار صفر راح تموت. راح تهلوس وتموت. انا حاليا فانت شو قاعد تسوي؟ انت قاعد أشرب تشرب، عيون انت شوي. تشرب تاكل الاغراض اللي موجوده. كذا هذا أشرب. لازم تاكلون عشان يرفع العقل، فهمتوا علي؟ عشان ما نهلوس. في نفس الوقت ال almond يخليك سريع ما تتعب بسرعه. okay. بس يلا دور مشينا. زيادة. يلا تتوقعون شلون ينحل اللغز؟ اخضر. احمر، اصفر، ازرق، كذا. العب يا محمد سنان. يلا يلا جرب، روح جرب. كم ما راح اصفر؟ أجرب. احمر طيب إذا اصفر طلع لي. ازرق اخضر. احمر اصفر ازرق اخضر. احمر اصفر جرب. ازرق اخضر. احمر اصفر ازرق اخضر. جرب. احمر، أنا احمر ازرق اخضر. هذا ايش؟ أخضر. هذا ايش؟ رايك؟ هذا ايش؟ يمه ايش فيك؟ ايش فيك فجعتني؟ امشوا امشوا. انتم مستمتعين. هالمرحلة راح بصروالكم. يا عمي خلها على الله بس. يلا روح. طيب ندخل هني. خذ لك Almond. واحدة. انا اخذت واحد. ابو سهم خذ لك واحد. شوفوا هذا كيف شنو؟ آخره؟ هذا شنو يا كيف آخره من سهم؟ يدي؟ هذا شنو؟ ايش؟ آخذه. حرف ال F. خذت. ايوه يلا يلا مشينا. انت ما شاء الله فيك الصحة والعافية. والله تاب. اوف شوف شبيهك. شنو هذول؟ هذول اللي داخلين عندنا ولا شنو؟ من ذولي؟ كلمهم. يمه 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 شيء. وراك وراك وراك. جالس اركض اركض. يما قلبي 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 قلبي. الله ياخذكم الله ياخذكم الله ياخذكم. طيب. يا منوب يا منوب. الله ياخذك. شبيه يا اجل ها؟ شبيه يا اجل ها؟ كيف تخرعني قلبي غادي يطيح. يا هو منوب. المشكلة انت قلت له شبيه راح بيسلم عليه، ايش تتوقع يعني؟ تستعبط يوسف. ليش حاطين هذا؟ مو انا عشان كذي قاعد اعلمكم على هذا. ضربت عشان رجلي تعرف. بالطاولة. ضربت رجلي بالطاولة. تدري ولا لا؟ سبتك كذا اخترعت. لا هو دخله علينا، انا سكرت الباب هو بطل الباب. يلا امشي امشي. ترى هذه المرحلة أسوأ بكثير ها؟ الله للعلم. يستر بس من عندك. بدون يبي مقالب. لنا كشاف هذه. اكيد. امسك امسك يوسف. Almond. وانت حمد. لا لا عندي وايد. اخذت واحد انا. اخذ الثاني انت، اخذ الثاني يا سهم. شايف شلون ظلمات؟ والله ظلام. يلا يلا. طيب ذا الباب، وش ذا الباب؟ بطل بطل الباب لين ما تلقى المخرج. طيب لا تتركوني. انا ما معي كشاف، خلوني يلا. كان في واحد زايد. ليش ما ترى. خذيت؟ كان في كثير ترى. يلا تحت. ترى هني كشاف مو كشاف ما راح يشتغل. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. هذه الدخلة جابت العيد فينا وايد، مو شوي من قبل. Okay. يلا من حظكم حصلنا الطلعة. اوحى من اول مرة. Yep. لأن المرحلة هذه أخس مرحلة موجودة، كلها ظلام. ايوه. يا سلام. على طول خلصناها المرحلة. والله كويس. Yep. يلا. وين يوسف؟ في واحد هذا. ناقص. عليك. بي سي. انت الناقص. كويس. امشي امشي امشي. هذه مرحلتي انا، ليش؟ لانها cyber security. العب يا cyber security. من هني. حي ال cyber security. حي. الله يحييك يا حبيبي. شوف يلا من يبي يهكر؟ لازم تهكر عشان أنا. تفتح لنا هذا الباب. لا تراجع. يلا. كيف اطلع؟ يلا تقدم يا cyber security. من شفتها خرابيط قسم بالله. ما حاول حتى. والله تبي خرابيط تجرب؟ يا عمي. جرب هاك يا والله سام. شفت. سام يلا. خرابيط يا عمي. كيف ذي؟ حلها. بسم الله. سوى شو اسمه. بطلع. طيب خلنا تعال نجرب. تعال جرب جرب. خل يوسف خل يوسف خل يوسف. يلا يلا. لازم تخليهم كلهم نفس الكود اللي على اليمين هذا الاخير. طيب سهله. Okay. Okay. ما في ابشرك. وفتحها. Yep. والله easy. اقول لك cyber security بلا إيش بعد؟ شيء. نفتح ال أمه. يا سلام. شوف هذه المختبرات. شوف هذه المختبرات. شوف سام، شوف سام كيف عاط. أوه. اعطاها صوت Roblox. طيب اصبر اصبر. شوف الحين ادخل على الكمبيوتر. هذا RTX 5090 Ryzen 9 6900. في password. جدي وحطبه. طيب password. هذا هو، هذا ال password. يا هو. It heard. Yep it heard you. It. Heard you، يعني هو يسمعك. والله والنعم منه. بطلناها، نرجع. لازم هو نفتح الكمبيوتر عشان نفتح ال gate، البوابة. فهمت علي؟ تعال المرحلة، ركض. تمام، هذا هو هني. جاهزين؟ اركض. زين. لا لا لا، انطر انطر انطر، لا تدخل لا تدخل. اذا طفى بسم الله راح تشوف اشياء الرحمن طايره. الرحيم. تمام، راح خلنا تشوف اللي نشرب، خلنا يضحكون. هل اللي يضحكون؟ زبدة الموضوع لازم تركض للبوابات. تعال بسرعة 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 بسرعة. اخ، رحت. اركض. شوف يوسف راح يروح. لا والله زين ما راح. يا عمي وش بس. نفتحوا الابواب وجمعوا اغراض. يا عمي هذا الشيبي كل شوي يطفى علينا النور. هني. ما لازم نركض من غرفة لغرفة. نطرة نطرة، لا تروح لا تروح لا تروح. شوف هذول راح يذبحونك اذا رحت. مبتسم. يلا let's go. نلحق. بسرعة، نلحق. بسرعة، بسرعة، بسرعة. بسرعة. طيب، والله صعب يا اخوان، والله صعب. ايش اسوي الحين؟ اقعد كمل كذي لين ما تحصل البوابة اللي فيها الطلعة. يا عمي والله صعب والله. لازم ذي timing. ذي المرحلة صعب والله. طق لها 7 Up، طق لها 7 Up. اصبر، انتظر انتظر. لا لا، انتظر انتظر، خله عندك timing كذا. وين اروح؟ يمين؟ اروح يمين؟ yep. لا لا لا، وخر، ارجع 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 عشان لا تموت. اسمع، اول ما يفتح على طول اركض اركض اركض. yep، اركض اركض اركض. راح يمين يمين يمين. السلام عليكم. ما يلحق. السلام عليكم، السلام عليكم. حبيبي، صار مندي. الجائزة. صار مندي. يلا نعيد الحين، ما عندنا ولا شيء، نعيد كل شيء، يلا. الحمد لله والشكر، بس ما عندنا غير الصحة والعافية. ايوه، رحنا رحنا، ايوه زين. قمز قمز، احسن شيء تقمز. لقيت سفن، انا لقيت سفن. يلا يلا. يا عمي بيصير صار مندي والله، المسكين صار مندي. يا عم انت على طول رحت. خلنا نطق لنا سفن. اركض يا لا عم. لا، ما تقدر فيني كذي، ما تقدر فيني كذي ولا. على طول صادني، ايش ذا؟ ايوه، اوه هذه حلوه. حيا الله سهم، حيا الله سهم. الله يحييك. تبون لا، يمين لا، ولا لا. يسار؟ اختاروا. آه. يمين ولا يسار؟ يمين، درب الغانمين. يمين، ضرب قدم. يلا. يمين. يلا. يا فاهمني يا نوفا، هذا كيف سريع زي كذا؟ احنا ما أدري. تعبنا. يمشي ويقمص، ايش فيه؟ خلنا نجرب طيب. قاعد اقول لكم تركضون وتنقزون وتدون shift، بعدين تركضون تنقزون تدون shift. okay، حلوه ذي. عكس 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 عكس، ارجع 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 ارجع. الله ياخذك يا حمد. بس بس بس، وقف خلاص. الجهة الثانية، الجهة الثانية. الله ياخذك، رجعت. ايش البزر هذا اللي طلع فجأة فجأة؟ يا امي. وين نقطة البداية؟ هذه نقطة البداية. طيب الحين وين نروح من هنا؟ يلا هني، yep. تنكبنا والله، واضح من وجهك. الحين عكس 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 عكس، عكس، صدقني. الحين تلقاه يركض يقول عكس، ايوه عليكم، ايوه. وش في؟ ليت ليت. هو وين راح؟ ما ادري. حمد، حمد تسمعني؟ حمد. دز دز يا وحش. ما بطلع يا وحش. ني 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 ني. طالع وراي، ما بيطالع وراي يا اخي. قهر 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 قهر. شوف شوف الكلب، شوف الكلب، شوف الكلب. قلت لك هني. ما في تفكير، ما في تفكير. حركاتك وسخة يا ما في. حبيبي. قلت لكم هني، قلت لكم والله. هو قال لنا ترى، بس انا كملت سيده. يا عم احنا سمعنا صوت ورجعنا ورا. طيب الحين دقيقة. ايوه العب ال cyber شنو؟ security، وش تبي تسوي؟ تعالوا هني ولا تعالوا تعالوا برا، خل اعلمكم. صح، تعالوا. شوف راح نفتح ثلاث غرف. حلو؟ حلو. كل غرفة حلو. فيها ثلاث الكترونيات لازم نبطلهم. طيب. لازم نبطلهم كلهم عشان نفتح المخرج. حلو. تمام. الالكترونيات الحين بوريكم شكلها، تعالوا. ظلمت الدنيا. اهم اهم. لا لا، كان هني، تعال. صاقع بالباب. هذه شوفوا هذا هني. طيب. طيب كيف نفتحها؟ بس اضغط نفتح على F. اصبر. ايوه. بس تسوي تلعب. لا بس هو فتحها يوسف. ايوه بس صارت اخضر. يلا اللي بعده، تعال تعال. المرة هذه الثانية البداية. حق سهم عشان يعرف. هذه البداية واضحة. yep. بعدها يطلع لك ذا. تعال يرجع. هذه الثانية، تعال جربها جربها. في بعد واحدة فوق. لا بطلهم كلهم. وخر راسك. وخر. بشر يا عمي، عملية ولادة طيب ولا كيف إيش؟ افتحهم الحين؟ لفهم. خلاص لا، اللي لا، ما لا. تتحرك معناته انت سويتها. فتح. يلا تعال تعال، في بعد فتح. واحدة عادي. تعال ادري تعال نشوف وين الثانية. ايوه هذه، تعال. يلا تعال. يا سهل. سوها. العب يا مهنكر. ايوه بس ترى بعض المرات يجيكم شكل ثاني، ها للعلم عشان تعرفون. ما يخالف. okay خلينا نطلع. يلا وين ما في هنا. وش ذا؟ شو الصوت؟ تعال تعال تعال. اسمع انا مو مرتاح ترى، ها. لا مو هني مو هني. مو مرتاح ابدا، مو مرتاح. ليش؟ هذا صوت الخنزير ما ادري ايش طلع، ابدا مو مرتاح له. مو هني. وين طلع؟ ايه هذه هي. يلا هذه الثانية. هنا اللي بيجينا هذاك اللي سمعته يا نوفا. واضح. واضح والله. ايوه. طيب لا حد ينخرش. قاعد ياكل. اذا جاب يلحقك عندكم light ولا لا. ما عندكم؟ لا. لا. ما حد عنده؟ يلا GG يا عيال. okay. امشوا. طمنتني الصراحة. ما في هني، مو هني. طيب تعال. علمنا اذا في light. طمني اذا هو عندك طمني. light توجهه بوجهه، تحطه بوجهه، هو راح يجيك. وقف بمكانك. اول مره لما توجه ال light عنده يجيك كذا راح يوقف، ما يجيك كذا انت تبعد وقف، شوي، وقف، بعد. تمام. ايوه كذي المره الثالثه بعدين ينحاش. بس هذا اذا عندك light، اذا ما عندك light راح يعطيك كذي وقف، راح يعطيك كذي. ايوه هذا light. يلا يلا كشاف كشاف. وينك؟ سهم. يلا تعال. سهم ما يحتاج كشاف، تعال هو معي. منور اصلا. شوف هذه واحده خلينا نسويها. يلا. ايوه. عندك مثال هالحمار هذا، شوفه. شوف واحد. بس راح، شفته؟ تعال هني. لا تسكرون الباب، لا تسكرون الباب عشان نعرف. دام انت ما عندك light فانا انصحك انك تكون ورانا عشان لا تبلع. تشوف. تعال هني. لا تعال خلينا نسكرها، بقت واحدة حق هالمرحلة. بس واحدة وخلاص. هني في واحد. تغدى فيه خلاص، تغدى. يعقوب. يلا بس بسرعة خلينا نسوي، بسرعة بسرعة بسرعة. يلا مشينا مشينا. صعبت علي. تعال بطل. يمه. يمه ذا. يمه. الو. شباب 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 شباب. okay خلاني نروحي. وين امي؟ وينه؟ تتركوني وحدي يا كلاب. تعال تعال ليش تتركوني هني. وحدي؟ ليش تتركوني وحدي؟ ما تركناك، انت ضيعت. يا عم طلعت لي اشباح مدري شنو، قعدت اغمض. اشباح اكل معناته انت مهلوس. ما عندي. شوف كم العقل مالك. هاك. طلعوا لي مرة ثانية. قطيتك. بسرعة تعال راح تبلع. متت. والله صار شاورما. امشي امشي. Rest in peace نوبا، rest in peace. والله كلاب، والله العظيم والله كلاب. بلع صار شاورما. امشي تعال تعال. يا عمي. اوه هذا هو يوسف. يوسف. دوكم تتذكروني يا كلاب. هذه المرحلة طال عمرك تريح في مخك فيها، لا تحاتي. هني تقدر تستريح بس تريح مخك. اخيرا يا شيخ بدون ايوه هذا المنت. يعني ما في تعفن دماغي هنا. ما في تعفن دماغي. ايوه هذا وش؟ هذا إيش؟ شيء هني. هذا لا تشوفه، هذا لا تروح له، لان اذا رحت له بتموت. هذا تبي تجرب روح. لا لا ما بجرب. شو تبي تجرب؟ والله اذا تبي تجرب. حياك الله اخوي. تبي تجرب روح له، راح يكسر الجام وياخذك. روح له. دقيقة دقيقة، اخر اخر يوسف اخر. هذا يسويها من بعيد. شباب. علق الباب. عرفت من اللي يلا قفل عليه يلا الباب. حلوا اللغز، هذا لغز. شوف عندك كم برادة؟ عندك برادة واحدة حطها على رقم 1. عندك كم ما دفاتر؟ عندك 4 دفاتر. كم كرسي؟ 1 2 3 4 5 6 7. كم طاولة؟ 1 2 3 4، 4 طاولات. أيوة. حطيتها، إيه، حطيتها 4. أيوة فتح. يلا فتح الباب. هني جمعوا أغراض، هم هني أغراض. جوسي. جوسي ها؟ حصل جوس. شكليته. جوسي ها؟ جوسي. هذا اللي سرعك. جوس، هذا اللي سرعك. أبي طيب. أتوقع هذا. خلينا نشوف دقيقة نجربه. أيوة لقيت واحد. شايف؟ يا تشوف عمي. سرعتي؟ يب. هذا بنزين، هذا مو والله صدق كنا بنزين. لا لا هني، بس تعال، تعال، كاميرا. تعال، تعال، تعال. هني أنا أقول لك تعال. في كاميرات بالزاوية، تمام، تراقب. لازم ما تشكنا عشان في بوابة نطلع منها. إذا شكتنا كاميرا واحدة على ذي الأقل وش ذي؟ راح يتسكر الباب. نجي هني نسوي reset، نضغط شي يسوي reset، طيب. نرد نعيد، فهمتوا؟ فالحقوني يلا. هذه كاميرا ترى فوق. لازم نفوت من تحت الكاميرا، فهمتك. هني ما في. تعالوا. يمه. يلا منو يبي يروح له؟ منو يبي يروح له؟ يلا روح يا سهم. لا لا لا، في كاميرا، في كاميرا. انت تقول من يبي يروح له؟ طيب. كيف تبي تروح؟ يلا روح له، روح له يا سهم. يا عمي. امشي، امشي. مسكين راحت غراضه. في كاميرا هني ترى، ها؟ لازم ندش من هني. يا عمي انا وراك، روح بس. تعال، قاعد تسمع صوتها؟ هذه الكاميرا. يلا تعال. وين الكاميرا طيب؟ ما ادري موجودة هناك هي. تعال. اوكي. خلينا نشوف اي واحد فيهم. ما ادري اذا هني ولا هني. تعال تعال. ولا كم باب؟ اوكي في جوس. تعال خلينا ناخذ جوس. يا عمي يلا. لوت انا لين ما قلت بس. كاميرا، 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 كاميرا. وينها؟ ايوه ذي. هناك، هناك، شوفها. تعال، تعال من هني. ايوه قاعد اسمع. قاعد تطالعنا. دقيقة، امشي، امشي، امشي. هناك، هناك في كاميرا. شوف هالباب شنو. يلا اطلع، اطلع من هناك، من هناك. والله شكله شافتنا وبنعيد. لا ان شاء الله لا. تعال هني. طيب لازم اسوي كراوتش يعني. ايوه هذا هو. اوكي زين، ما شافتنا. تعال شوف هني. شوف. اوكي. لو شافتنا كان في واحدة ما في تبين. كروبار خذه. يلا. يلا روح، يلا روح. ايش فيك خايف؟ روح. تاكد. اي روح. يقول لك انت غبي. يلا روح. ليش غبي يا اخي؟ روح روح. الله يستر منك بس. افتح لك ال light. يلا افتح ضوء عدل. طيب ضوء، ضوي. روح. ضوي. طيب. مضيي. يلا روح. الله يستر. An idiot. ها اكسر. شنو هذا؟ شو المكان؟ بيرجعنا بيرجعنا. انزل، تعال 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 تعال. هذا بيرجعنا، تعال تعال. هذا set up الوحش الظاهر. والله شكله. متأكد ان ذي المرحلة ما فيها شيء بس نلوت. Yep يلا امشي. اخيرا سهم موجود. سهم مرة ثانية لا تتحدى يا حبيبي، ما تتحدى يا حبيبي مرة ثانية يا سهم. خلاص. زين كل واحد ياخذ رحت يا حبيبي علشان شو اسمه؟ عشان شو اسمه؟ الفضول. هاي. ولا انت تبي تروح؟ رشنا رشنا. عم كذي. رشنا بمبيد. يلا تعال تعال. اخذ اخذ. هذا إيش وبنفس أسوي؟ الوقت شوف الحين في لغز. حشرات زين. حشرات حشرات. نحط حشرات. من الاكبر، من الاصغر للاكبر، أو اتوقع لا، من الاكبر للاصغر. شو بالصور؟ من اكبر واحد. ايوه يلا. افتح. تعال هني. الحين شنو؟ تعالوا خل اعلمكم. الحين تبحث، تعال نبحث حق هذا. شفت هذا؟ شنو؟ شب مبيد. ايوه اخذه. طيح. مو لا تضغط أخذه. عليه عشان لا تاكله، لا تضغط عليه. اخذه حرف ال F. لا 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 تضغط عليه عشان لا تاكله. يلا امشي. لا احنا نحتاجه. تعال. بعدين شوف نروح هو هني. واحدة واحدة هنا حطها هنا. هني. شيلها يلا، شيلها وجيبها. تعال حطها هني. شيلها وحطها هني. حرف ال F. يلا وقت حبيبي. أي يا الله، حطيتها ولا ما حطيتها؟ Yep. وش بيجيب لنا ان شاء الله؟ مفتاح. يلا تعال سهم. انت تدري قاعد تدزه حق منو؟ انت قاعد توكل الحين الوحوش. اما عشان يعطيك مفتاح. يلا خذ المفتاح. تعال. هني حط المفاتيح. بقت واحدة. يلا ندورها. العسكرية تبي سجعان يا عيودي. يا شيخ. لا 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 لا. الله الله. لقيتها لقيتها يا عيال، لقيتها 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 لقيتها. هذا ليش انثرم؟ شوفه ودع مسكين. ليش انثرم؟ ما ادري، يمكن هلوس. تعال تعال بس خلاص ما يحتاج. اكله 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 خلاص. عندي المفتاح الثالث. هذا ينفع ينكر اصلا؟ اي عليك بالعافية. ثواني سريع. احلف. والله. طلع يسوي سكين. والله توني ادري. الله يعيننا. طيب شوفوا. ليش؟ تعالوا الحين راح ندور بغرف. كل غرفة بنزين. في، شوف في غرف وايد حلو وايد. تمام. تعال تعال سهم. تعال. يلا. تعالوا في غرف وايد. تمام. راح نحصل نفس هذه شي ورقة نفس Note. هالطريقة. نجي ونحطهم هني. بعدين فوق راح يطلع لنا كود هني بالسقف. حلو؟ حلو. قاعد تشوفون انتم ما قاعد تشوفون؟ لا. حلو. زين هني يطلع. بعدين نجي هني ونحط ال password. يعني الكود يطلع في السقف. Yep. ولكن الله يعين. امشوا خلينا ندور. في جوز من يبي ياخذه؟ انا full من كثر ما عندي اغراض. ايوه سام سام تعال، تعالوا عندي، تعالوا عندي بسرعه، تعالوا عندي. ترى لما سهم، تخش تسوي وايد يا سهم ترى يجيلك وحش. ها اذا خشيت وايد داخل يجيلك وحش ترى للعلم وتموت. يلك. امشي. ايوه جاء. سكر سكر. عمي خشت الحمام بلا شيء بلا خرابيط. السلام عليكم. تعالوا عندي بسرعة، يلا تعالوا. حلو، تجي تحطه هني رقم 0 معاك. ما ادري جرب، ما اعرف، على حسب الغرفة، ولكن جرب فيهم عادي. لا لا، هني تعال تعال سهم. وين؟ لا انحش انحش انحش. اشرب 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 اشرب.